السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم في حلقة جديدة من قناة طائر الباجي، من الهواية إلى الاحتراف. وكدرس اليوم بناء على العديد من الأسئلة سنتكلم حول مرض الإسهال، أعراضه، أسبابه وعلاجه بإذن الله. أول شيء سنتطرق إليه هو أنواع الإسهال. مرض الإسهال ينقسم إلى نوعين: إسهال أبيض وهو أخطر نوع لأنه سريع العدوى والانتقال بين الطيور الغير مصابة، ومن بين أعراضه فقدان الطائر للشهية وخروج إفرازات بيضاء حول المخرج مع الخمول والإصابة بالكسل. وثاني نوع وهو الإسهال الأخضر أو المعروف بالسالمونيلا، من بين أعراضه شرب الطائر الكثير من الماء والصعوبة في التبرز أعزكم الله. ومن بين أسباب الإصابة بالإسهال كثرة إعطاء الخضروات، خصوصا الخضروات التي تحتوي على نسبة عالية من المياه، إعطاء أكل أو شرب فاسدين. كما أقول لكم، إن قدمتم البيض أو الخضروات يجب عليكم أن تزيلوها بعد 6 ساعات لأنها سريعة الفساد، مع تغيير الماء كل يوم، لأن قلة النظافة تؤدي للعديد من الأمراض وهي سبب رئيسي للإصابة بالإسهال. تغيير في النظام الغذائي للطائر بشكل غير تدريجي، تعرض الطائر للتيارات الهوائية المباشرة أو غير المباشرة، وهذا من بين الأسباب الشائعة. أيضا تقديم مياه مثلجة وغير ملائمة مع درجة حرارة مكان التربية. دائما أنصحكم بجلب قنينة نظيفة وملئها بالماء وتركها في المحيط الذي تربي به الطيور حتى تأخذ نفس درجة حرارة المكان، فإن تقديم الماء من الصنبور يعد خطأ أيضا. والآن سنمر لعلاج الإسهال بإذن الله. أول خطوة يجب عليك فعلها للطريق للشفاء بإذن الله هو عزل الطائر المريض، ثم إعطاؤه نقطتين من زيت الزيتون لغسل كل ما تبقى في جهازه الهضمي، إيقاف إعطاؤه أي خضروات مع تقديم الماء بشكل محروس ومؤقت، وضع قطرتين من عصير الليمون في الماء مع النظافة المستمرة. هذا كل ما يخص علاج الإسهال بشكل طبيعي. فإن كان الطائر في مرحلة متقدمة من المرض ولم تلاحظ أي تغيير بعد تطبيقك لهذه الخطوات، يمكنك الاستعانة بالدواء الغير طبيعي. يمكن أن تقدم دواء فلاجيل، قم بوضع 10 قطرات في المشربية حتى الشفاء بإذن الله، مع تغيير الماء كل 24 ساعة، ومن الله التوفيق. أتمنى من الله أن أكون أفدتكم في شيء. كان هذا الفيديو كتدخل للعديد من الأسئلة التي وردتني حول هذا الموضوع. انتظروا بقية السلسلة التي بدأناها. أعتذر على عدم رفع حلقة هذا الأسبوع نظرا لظروف العمل، وأتمنى من الله أن تكونوا بصحة جيدة أنتم وطيوركم، في رعاية الله، والسلام عليكم.